السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير نتوما وعائلاتكم. من بعد هاد الهزة الارضية اللي ضربت في المغرب بعده مناطق في المغرب، حنا في الكازا حسينا بها بزاف. عندك الوقيته كنت ناعسه انا والعائلة ديالي حتى تنحس بالبيت تيمشي ويجي، انا كيسحب لي غير كنحلم، حتى كنتفاجئ الناس تيغوتوا كلشي خارج. صافي لبست عبايتي، هزيت بناتي وخرجنا كنجريو، الناس هابطين حفيانين، اللي لابس واللي ما لابس كلشي خرج للزنقه. الحمد لله على لطف الله، هادشي راه شي حاجة بسيطة من داكشي اللي غيوقع وزعما لا اله الا الله. الناس ديال مراكش اللي تضرروا بزاف، كنتمنوا من الله ما يكونوش خسائر بشرية، اما الخسائر المادية كلشي كيتعوض. هانتوما كتشوفوا بنادم كيخرج يعني ما هز معاه حتى حاجة، خارج تينفذ بروحه فقط، وما عرفش بان راه الله هو اللي قادر على كل شيء، يعني كن فيكون، يعني في لحظة يقدر كل شيء يتهدم. يعني فاش خرجنا الناس هزوا المانطات ديالهم ما باغينش يدخلوا، حنا صافي دخلنا لديورنا وقلنا سلمنا امرنا لله، توضينا صلينا ركعات وقلنا الحمد لله على كل حال. لا كانت شي حاجة غتجي، لا مكتاب لك الموت ولا شي حاجة، راه غادي واخا تكون في السيارة ديالك، في المنزل، في برا، فين ما كنتي راه تقدر دير حتى حاجة، الموت ما تيتخزنش عليها الانسان. ولذلك نتمنى من الله الواحد يرجع ويعاود المخططات مع راسو، والواحد يتقرب من الله، واللي يدير شي حاجة يعاود يصلح نفسه وداك الشيء. راه بان الانسان راه ضعيف بزاف لواحد الدرجة اللي كبيرة، يعني حاجة بسيطة غير هزه ارضية اللي كتخلع فيها كل شيء، وكل شيء خرج وهرب وسامح في جميع الممتلكات ديالو، ما بقات تتبان ليه حتى حاجة الا انه يخرج وينفذ بروحه من هذا الشيء كامل. وكنتمنى من الله السلامة لينا ولكم ولجميع المسلمين يا رب العالمين.